السلام عليكم، برحب فيكم من جديد أصدقائي بحلقة جديدة من المعرفة التمريضية. سابقا أصدقائي حكينا عن العملية التمريضية كتعريف، كأهداف، كفوائد من تطبيق العملية التمريضية، وكمان حكينا عن خطوات العملية التمريضية. لكن اليوم بدنا نحكي بشيء من التفصيل عن خطوات العملية التمريضية. أصدقائي، مثل ما حكينا انه مراحل العملية التمريضية بتتألف من 5 خطوات، اللي هي التقييم، الاسسمنت، التشخيص، الدياغنوسيس، التخطيط، البلانينج، التنفيذ، الامبلمنتيشن، والتقويم اللي هو الايفالويشن. هلا نبدأ مع عملية التقييم. طبعا التقييم هي اولى خطوات العملية التمريضية. طبعا بيتم فيها بهي المرحلة عملية جمع للمعلومات والبيانات الخاصة بالمريض، وننظمها بشكل جيد لحتى نحدد حالة المريض الصحية ونتعرف على المشكلات اللي هو بيعاني منها. طبعا عملية التقييم هي عملية مستمرة تبدأ في أولى مراحل العملية التمريضية وحتى نهايتها. طبعا في العملية التمريضية عندنا نوعين من المعلومات، اللي هي المعلومات الذاتية أو بنقول عنها subjective data، وهي اللي بتخص المريض، يعني ذات المريض، مثل الإحساس بالألم أو الشعور بالدوخة أو الغثيان، حتى الحساسية في حال كانت موجودة عند المريض. فهاي الأمور تعد شخصية، ما فيني أنا كفاحص أني أحكم هاي الجوانب من خلال أحكم على هاي الجوانب عند المريض. فهي تعد أمور شخصية هو المريض بيقدرها وبيعلمني فيها. النوع الثاني من المعلومات بنقول عنها المعلومات الموضوعية أو الأوبجكتيف داتا. طبعا هي المعلومات اللي بتلاحظ على المريض من قبل الفاحص. نحن ككادر تمريضي هون القائمين على فحص المريض، مثل ارتفاع درجة الحرارة أو لون الجلد. فهي الأمور بنلاحظها نحن على المريض، كارتفاع درجة الحرارة من خلال قياس الحرارة السطحية، سواء عن لمس جلد المريض أو عن طريق قياس علامات الحيوية، الفيتال ساينس بالنسبة للمريض. فهي كمان هي المعلومات اللي بنحصل عليها من خلال هالعملية تعد معلومات موضعية. أو لون الجلد مثل ما حكينا أنه اللون اليرقاني مثلا، فهو اللون المقصود فيه اللون المائل للأصفر. فهذا بتعد دلالة مرضية أنا من خلال فحصي ممكن أكتشفها عند المريض، فهي علامة موضوعية. بالنسبة لمصادر جمع المعلومات اللي حكينا عنها، طبعا المريض هو المصدر الأول للمعلومات من خلال الفحص، من خلال التعامل مع المريض. فأنا بحصل على المعلومات كافية عن حالته المرضية، فهو يعد أفضل مصدر للمعلومات. ثاني شيء، ممكن المريض ما يكون قادر على إعطاء المعلومات، سواء كان صغير أو كان فاقد للوعي، غير قادر على التواصل مع الكادر التمريضي. فهون في هيك حالات ممكن نلجأ للأسرة أو الأقارب أو القائمين على رعاية المريض لحتى يعطونا معلومات عن حالة المريض الصحية. إضافة للسجلات الطبية والتمريضية اللي ممكن تكون موجودة عند المريض، فهاي تعد مصدر هام للمعلومات بالنسبة لنا ككادر إذا بدنا نحصل عليها. بالإضافة لسجلات الفحوصات التشخيصية، يعني سواء كان إيكو قلب، كان الفحص طبقي محوري أو رنين مغناطيسي أو أمور أخرى، فحوصات قام فيها المريض. فهاي تعد مصادر أخرى للمعلومات. بالنسبة لطرق جمع المعلومات، في عنا عدة طرق لجمع المعلومات. من أهمها مقابلة المريض، الانترفيو اللي نحن بنعمله للمريض أول ما بيجي لعنا على المركز الصحي، سواء أو مستشفى. فهي تعد مكان هام لأخذ المعلومات عن حالته المرضية. بالإضافة للفحص التمريضي اللي نقصد فيه الفحص النفسي، الفحص الاجتماعي، الفحص السريري الجسدي. فهاي كلها تعطينا معلومات عن حالة المريض الصحية. بالإضافة الملاحظة أو التأمل بالمريض، خاصة في أثناء المقابلة.
فخلال هاي العملية أنا بحصل على كتير معلومات، سواء عن المظهر العام، عن ممكن أخذ فكرة عن الوزن، بالإضافة لأمور ثانية ممكن ناخذ عنها فكرة من خلال ملاحظة بعض الأمور. طبعا نوضح بعض المصطلحات عنا، مثلا مثل الشيف كومبلينت، السبب الرئيسي او الشكوى الرئيسيه، سبب قدوم المريض للمستشفى، التاريخ المرضي للعائله، الباست فاميلي هيستوري. طبعا بنحكي كمان اشاره لبعض المصطلحات او الرموز اللي ممكن نشوفها، ال HTN او المقصود فيه الهايبرتنشن، ارتفاع التوتر الشرياني عند المريض، الدي ام او الديابيتيس ميليتس الداء السكري، اور هارت ديزيز المقصود فيه الداء القلبي او الامراض القلبيه اللي ممكن تكون موجوده عند المريض. اصدقائي اليوم هلا حاليا ننتقل للخطوه الثانيه من خطوات العمليه التمريضيه اللي هي التشخيص او الدياغنوسيس. حكينا عن تقييم، بنحكي هلا عن التشخيص اللي هي بتعد ثاني خطوات العمليه التمريضيه. طبعا اصدقائي هي الخطوه بتعتمد اعتماد كلي على الخطوه الاولى اللي كانت التقييم. فبعد جمع المعلومات مثل مرحله التشخيص مثل مخبر لتحليل هي المعلومات لحتى نحدد المشكله التي يعاني منها المريض، ولحتى نصل للتشخيص التمريضي الموافقه، التشخيص التمريضي الموافق لحاله المريض. طبعا هناك فرق ما بين التشخيص الطبي والتشخيص التمريضي، يعني متعارف في الوسط انه في تشخيص طبي، ما هو تشخيص المريض، ما هو التشخيص، كيف تشخص الطبيب حالة المريض. فالتشخيص الطبي هو معرفة الطبيب للمرض ووصفه العلاج له. مثل مرض الربو مثلا، شخص الطبيب حالة المريض على أنه ربو، فوصف له سواء بخاخ أو إرزازات أو أمور أخرى حسب حالة المريض بعد إجراء الفحص اللازم له، فهذا يعد تشخيص طبي مرض الربو. بينما التشخيص التمريضي لهالحالة ممكن تكون المقصود في التشخيص التمريضي اللي هو التعرف على تأثير المرض على المريض. المريض نفسه شخصه الطبيب كمرض ربو، فتأثير المرض على المريض كان واستجابته لهالحالة كانت صعوبة في التنفس. هاي نقول عنها تشخيص تمريضي. إذا صعوبة التنفس كانت تشخيص تمريضي، بينما المرض الربو كان هو تشخيص طبي. لازم نفرق بين هاي الحالتين. طبعا التشخيص التمريضية أصدقائي في إلى أنواع: الفعلي أو الأكتوال، الاحتمالي البوتنشال، أو الهاي ريسك العالي الخطورة بنقول عنه. طبعا الفعلي، التشخيص الفعلي هي المشكلة التي تواجه المريض، هي موجودة عند المريض بشكل فعلي، يعني مثل صعوبة في التنفس مثل ما حكينا قبل شوي، أو ممكن ارتفاع في الحرارة عند المريض، أو إسهال عند المريض، أو إمساك إلى آخره من هاي التشاخيص. فهي مشكلة موجودة عند المريض. بينما الاحتمالية قد تكون هناك حالة غير واضحة وغير معروفة، بالتالي هناك عدة أمور ممكن نحكي فيها كاحتمالية وجودها عند المريض. بالتالي تتطلب هي الحالات المزيد من البيانات لحتى نتأكد وتدعم رأينا بالنسبة للتشخيص. لكن من الممكن أن تحدث مثل احتمالية فقد الثقة بالنفس، وهو تشخيص تمريضي. إضافة للنوع الثالث من التشخيص التمريضية اللي هو التشخيص العالي الخطورة. أصدقائي في هي الحالة ما عندنا مشكلة أو أعراض ظاهرة مؤكدة عند المريض، لكن هناك عوامل ممكن تتطور الحالة عند المريض ويدخل المريض في مشكلة، مثل أنه يكون المريض مثلا عرضة للعدوى بسبب ضعف مناعة، بسبب مرض ما يعاني منه المريض. فبالتالي ممكن يكون المريض عالي الخطورة للإصابة بالعدوى، فإذا نتيجة ضعف المناعة الموجودة عنده. أو عرضة يكون المريض للإمساك بسبب قلة أخذ السوائل أو التناول المزمن للملينات. فهي كلها أسباب ممكن تكون عالية خطورة لحدوث هي المشاكل عنده.
كأمثلة مثلا، طبعا التشخيص الفعلي هو عبارة عن دليل موجود فعلي واقع، سبب المشكلة موجود، ومشكلة هي طبعا المشكلة الأساسية مثل ما حكينا، المشكلة موجودة، السبب موجود، والدليل أيضا موجود. مثل هون example مثلا المثال عليها، المشكلة عندنا هون المثال الانفكتيف ايرواي كليرنس، يعني عندي عدم فعالية تنظيف طريق الهواء مرتبط بوجود قشع سميك thick substance as evidenced by rapid respiration. طبعا مميز او موضح بالتنفس السريع اللي موجود عند المريض. فاذا كان عندي مشكله اللي هي عدم فعاليه تنظيف طريق الهواء او الانفكتيف اير واي كليرنس، عندي السبب المشكله اللي هو القشع المتواجد المتراكم في الطريق التنفسي، المميز بسرعه التنفس كدليل على وجود هاي المشكله عند المريض. فإذا هذا كان التشخيص فعلي. النوع الثاني التشخيص الاحتمالي، المشكلة وسببها possible low self-esteem، يعني كمثال example احتمالية انخفاض في تقدير الذات مرتبط ب loss job، مثلا فقد الشخص هذا عمله، وبالتالي تقديره للذات احتمالية وجود مشكلة فيها، يصير في انخفاض في عملية تقدير الذات، وبالتالي فهو تشخيص احتمالي. التشخيص العالي الخطورة، هناك مخاطر لمشكلة وهناك سبب يؤيد هذه المخاطر. يعني example high risk for constipation، عالي الخطورة للإمساك. فإذا السبب المرتبط فيها inactivity and insufficient fluid intake، يعني هو مرتبط بقلة النشاط، بعدم الحركة أو قلتها، بالإضافة لقلة وارد السوائل، وبالتالي هاي الحالة هي عالية الخطورة لحدوث الإمساك عند هذا المريض. طبعا أصدقائي، ملاحظة مهمة لازم نعرفها، أنه مشكلة المريض أو التشخيص، المخاطر أو المشكلة، هاي الأمور اللي نحن سبق وحكيناها كلها تؤخذ من قائمة ناندا للتشخيص التمريضية. الناندا اللي هي الجمعية الأمريكية للتشخيص التمريضية، اللي منها بتؤخذ التشخيص التمريضية النورث أمريكان نيرسينج دياغنوسيس أسوسيشن، هاي المنظمة الرئيسية للتشخيص التمريضية، لأنه نحن التعريفات التشخيص التمريضية هي عالميا موحدة، تؤخذ من هذه القائمة، لذلك لازم يكون في عنا اطلاع عليها لحتى نعرف التشخيصات المهمة ونستعملها. أصدقائي، المرحلة الثالثة من العملية التمريضية إذا بتتذكروا بالترتيب لما حكينا عنها، المرحلة الثالثة هي مرحلة التخطيط أو planning، هي ثالث خطوات العملية التمريضية. طبعا هي عملية وضع خطة عمل متكاملة بتخص حالة المريض اللي نحن عم نشرف على علاجه أو عم نتابع علاجه مع الفريق الطبي المتكامل. طبعا تتغير حسب احتياجات المريض، الخطة بتتغير حسب احتياجات المريض، بتتضمن عملية التخطيط الأمور التالية: setting priorities أو وضع الأولويات. دائما بدنا نحط المشاكل حسب الأولويات، الاضطرابات اللي بيعاني منها المريض. طبعا هي المشاكل اللي بتحتاج لتدخل عاجل قد تهدد حياة المريض. مثلا يعني إذا كان المريض يتألم، يعاني من ألم، فإنه الألم ممكن يكون في الأولوية حسب الأمور التي يعاني منها المريض. أما إذا كان الألم التي يعاني منه المريض مصاحب بنزيف داخلي أو خارجي مثلا، فالنزيف هنا يعتبر أولوية، لأن النزيف يعتبر مهدد للحياة. فإذا نحن لازم نحط باعتبارنا أثناء وضع الخطة، نحط الأولويات، ناخذها بعين الاعتبار لحتى تكون الخطة ناجحة. كمان
تحديد الأهداف. نحن كمان الأهداف المرجو تحقيقها من الخطة شو هي، وقد تكون قصيرة المدى أو طويلة المدى. إذا نحن في مرحلة التخطيط لازم ناخذ هاي الأمور بعين الاعتبار. طبعا في مرحلة التنفيذ أصدقائي، أو مرحلة الإمبلمنتيشن أو المرحلة الرابعة، هي طبعا رابع خطوات العملية التمريضية، هي تطبيق الخطة المخطط لها مسبقا. في المرحلة الثالثة وضعنا خطة، لازم بالنسبة لحالة المريض في المرحلة الرابعة في مرحلة التنفيذ يجب تنفيذ هذه الخطة. طبعا بالإضافة لبعض الاحتياطات اللي لازم ناخذها عند تنفيذ خطة العناية التمريضية. أول شيء غسيل الأيدي، تحضير الأدوات بشكل كامل بجانب سرير المريض، التعرف على المريض وتزويده بالخصوصية، خصوصية المريض بريفيسي كتير مهمة، شرح الإجراء للمريض، الاكسبليشن عفوا نحن نشرح للمريض الإجراء اللي بدنا نعمل له إياه بأسلوب واضح ومفهوم بلغة المريض، بعيدا عن اللغة الطبية اللي ممكن المريض ما يفهم منك بعض الأمور، فلازم نراعي هذا الشيء ناخذه بعين الاعتبار. السماح للمريض وأسرته في المشاركة في العناية إذا لزم الأمر. طبعا المشاركة هاي بتعطي الثقة عند المريض وحتى الأهل، وبيصير في تعاون في تقديم العناية طبعا إذا لزم الأمر. بدنا ناخذ هذا الشيء في عين الاعتبار. طبعا التعاون مع باقي أفراد الفريق الصحي ومناقشة حالة المريض، يعني أنا مع كل أفراد الفريق الصحي الآخرين المتواجدين في المشفى، سواء في المخبر، في قسم الأشعة، في أقسام العناية المشددة، مع الفريق الصحي المتكامل موجود في المستشفى والمركز الصحي. إذا لزم الأمر بدنا نناقش حالة المريض معه لحتى نحصل لخدمة متكاملة مفيدة للمريض. التأكد من التداخلات التمريضية المختارة متماشية مع أولويات العناية، كما أسلفنا وقلنا أنه في مرحلة التخطيط ناخذ الأولويات بعين الاعتبار. إذا لازم نتأكد أنه دائما التداخلات اللي نحن اخترناها هي متماشية مع حالة المريض بالنسبة للأولويات. التأكد من أن الإجراءات التمريضية اللي نحن اخترناها هي الأفضل بالنسبة لحالة المريض. طبعا لما بنناقش هذا الشيء مع زملائنا التمريض، فهاي الأمور لازم نتأكد منها. طبعا تسجيل العناية التمريضية أو عملية دوكيومنتيشن أو التوثيق شيء كتير مهم، فهو يعتبر ضرورة كمستند يعطي فكرة كاملة عن العناية التي تلقاها المريض. ففي كل دوام مثلا سواء كان في الصباح أو في المساء، فيجب تدوين جميع الإجراءات التمريضية التي أجريت للمريض لحتى تكون مرجع لمتابعة حالة المريض. طبعا بالإضافة للتوقيع، الساينشر كتير مهم بعد إعطاء العناية وكتابة الوقت والتاريخ. طبعا هاي كتير أمور مهمة حتى لاحقا في المهارات التمريضية كمان نتعرض لها إن شاء الله. تنفيذ العلاج الطبي حسب إرشادات وأوامر الطبيب، طبعا هذا الأمر كتير ضروري، التعاون مع الطبيب لحتى نصل لعلاج الحالة بشكل متكامل. المرحلة الأخيرة أصدقائي من مراحل العملية التمريضية اللي هي مرحلة التقويم. مرحلة التقويم هي آخر خطوات العملية التمريضية، هو تقييم للنتائج الإيجابية والسلبية للخطة التمريضية بناء على استجابة المريض لها وقياس مدى تحقيق أهداف الخطة. طبعا تتضمن عملية التقييم 3 أمور أساسية: إيقاف الخطة التي تم تنفيذها، حققنا الهدف منها، ففي هذه الحالة خلاص يجب إيقاف هذه الخطة وانتقال إلى خطة أخرى. تعديل الخطة إذا لزم الأمر، ممكن الخطة اللي أنا عملتها ممكن كان ما حققت الأهداف اللي أنا حطيتها، فأنا في هذه الحالة ممكن أعمل عملية تعديل عليها، أو الاستمرار في الخطة لحتى الوصول للأهداف اللي نحن حطيناها في مرحلة التخطيط. بهاي الحالة أصدقائي نكون نحن وصلنا لنهاية العملية التمريضية.
بعد ما حكينا عن المراحل الخمسة لها: الاسسمنت، الدياجنوسيس، البلاننينج، الامبلمنتيشن، واخيرا الايفالويشن. يعطيكم العافية أصدقائي، إن شاء الله نلتقي في محاضرات قادمة من المعرفة التمريضية. شكرا لإصغائكم ومشاهدتكم أصدقائي وزملائي، وأتمنى دعمكم من خلال التعليقات والمشاركة، ولكم جزيل الشكر. كونوا معنا في قادم محاضرات المعرفة التمريضية إن شاء الله. إلى لقاء تمريضي جديد.